بسم الله الرحمن الرحيم. تانية ثانوي، يلا كله ركز معايا. هنشرح النهارده اللانجوج نوتس بتاعت يونت 9. سمي الله كده ورقة وقلم وصلي على النبي قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا. ورقة وقلم جنبك علشان نبدأ نكتب كل حاجة انت محتاج تكتبها معايا. لو فاتك اي جزئية ممكن ترجع الفيديو بتاعك من البداية خالص. قاعد في بيتك مستريح مستقنص بتاخد الحصة بتاعتك وانت قاعد جنبك المج بتاع الشاي والدنيا جميلة ولذيذة وسلسة. ان شاء الله اسألك في الفيديو ده الحصة الجاية هتعمل كويز عليه. بعد ما تخلص الفيديو بتاعك دوت تثبت لي حضورك في تعليق تحت ان سيادتك حضرت الحصه بتاعتي وشفتها عشان هاخد الغياب من الفيديو ده. ولو كنت طالب ما انتش معايا في السنتر ويلكم، مرحبا. عادي الحصه دي لاي حد، عندي او مش عندي. ان شاء الله تكون حصه حلوه كده وسلسه على قلبكم وده يبقاش فيها مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. اول جزئيه عايزين نتكلم فيها يا اولاد هو الفرق بين كلمه جاني وفلايت بيكنيك فويج اكسبيديشن اند كروز. بيقول يا اولاد ان كلمه فويج ولا اقول لك تعالى اشرح من الشمال يمين، مدرس انجليزي بقى يلا. قلمك في ايدك كده. كلمه جورني اكتب لي جنبها رحله طويله. كلمه فلايت اللي كان معناها رحله جويه. كلمه بيكنيك اتفقنا مع بعض قبل كده كان معناها خروجه كده رايحين ناكل فيها، نفرش الملايات على الارض ونقعد ناكل مع بعض. كلمه فويج كان معناها رحله بحريه. كلمه اكسبيديشن رحله استكشافيه. وكلمه كروز كان معناها رحله نيليه او نزهه نيليه. تعال كده ناخد او نوضح الفروقات ما بين الكلمات دي بعض الامثله. فاول مثال هنا بيقول لي all the family went on a journey to Luxor. بيقول لي كل العيله راحت على رحله للاقصر. هنا بيقول لي في المثال الثاني I waited for my father's flight for an hour. كنت قاعد بستنى رحله بابايا الجويه او الطياره بتاع بابايا لمده ساعه. We spent a great picnic in the field. رحنا المزرعه وقضينا مع بعض كده يوم لطيف يوم لذيذ. The ship was hijacked. كلمة hijack يا أولاد معناها يتم الاستيلاء عليها، اتخطفت يعني، بس ما شالوهاش في جيبهم يعني، خطفوها. During its voyage in the Red Sea. بيقول لي تم الاستيلاء على السفينة في رحلتها البحرية في البحر الأحمر. Scientists went on expedition to discover the Alps. بيقول لي إن العلماء راحوا في رحلة استكشافية لاكتشاف جبال الألب. في النهاية خالص بيقول لي he went on a Nile cruise with his family. طلع في رحلة نيلية مع عيلته. تعال كده نوضح معلش الفروقات قبل ما نقفل السلايد دي. journey كانت رحلة طويلة. كلمة flight كانت رحلة جوية. كلمة picnic نزهة كده رايحين ناكل فيها كده وننبسط. كلمة voyage رحلة جوية. expedition رحلة استكشافية. ولكن كلمة cruise كانت رحلة نيلية. مش عايزين نطول في السلايد دي اكتر من كده، الحاجات دي غالبا مش اول مرة نسمعها. بعد كده الفرق بين كلمة كوست مش كوست، لأن الكوست دي معناها تكلفة هتشيل مني حرف الأي. كلمة بيتش اللي كان معناها شاطئ. كلمة شور زي ما قلت لك اللي هو مكان التقاء الرملة بالمية. وكلمة بانك كان معناها هنا ضفة نهر، هي نفس الكلمة اللي هي البنك مكان الفلوس. تاني معلش كمان مرة، كوست معناها ساحل. بيتش شاطئ اللي بنحط عليه شماسة ولاد. كلمة شور مكان التقاء الرملة بالمية. وكلمة بانك كان معناها ضفة نهر. هنا في المثال الأولاني بنقول we drove along the Red Sea coast. كنا سايقين بامتداد ساحل البحر الأحمر. هنا في المثال التاني بقول we went to the beach and played there. رحنا الشاطئ وقعدنا نلعب هناك. الشاطئ اللي هو البلاج يا أولاد، الرملة. The hospital is located on the river bank. بيقول لي إن مكان المستشفى على ساحل النهر. يبقى كمان مره معلش يا معروف قول لي اللي انت قلته. لا يا حبيبي، ممكن ترجع الفيديو بتاعك وتشوف الكلام ده تاني. ده فيديو يا باشا، ما احناش قاعدين في السنتر يعني. ممكن سيكه كده اهو الدنيا تبقى جميله وسلسه ولذيذه يعني. اللي بعد كده الفرق ما بين ريلايز وريكوجنايز. انا عارف ان مش اول مره نقول الكلام ده وعارف ان مش اول مره تسمع الكلام ده، ولكن من الحاجات اللي بتعمل لنا ازمه بتلخبطنا كتير رغم سهولتهم، يعني مش عايزين ان احنا نتلخبط فيهم. ريلايز معناها يدرك. ممكن ان انت تعوض عنها بالفعل understand، فهمت، بدأت ان انا استوعب ده. يعني في يوم دخلت السنتر عندي لقيت ان الناس قاعده متثبته التثبيته الجامده دي تمام، والورق موجود قدامنا والسكرتاريه مش عايزين نفس. فساعتها ايه ده في امتحان. فساعتها انت ادركت ان في امتحان. يعني انا قلت لك I realize that I have no friends. قاعد كده مع نفسي متفردا بكآبتي بصبابتي بوحدتي، اكتشفت ان انا ما عنديش اصحاب. هنا بقول لك she realized I was telling a lie. اكتشفت ادركت ان انا بكذب عليها. ما شاء الله طبعا حس البنات البوليسي عالي جدا، بيشموا الكذب. كلمة recognize اللي كان معناها يتعرف عنه. I didn't recognize you in the suit. شفت بقى صاحبك كده النظيف لابس بدلة كده والله اكبر عليك يا ابني، والله ما عرفتك من البدلة يعني، ما شاء الله عليك حاجة عظمة.
يبقى كلمة realize معناها يدرك، ولكن كلمة recognize معناها يتعرف على. قبل كده قلت لك واحد صاحبي مسافر بقاله فترة كبيرة جدا، ما شفتوش بقالي كتير، فأول ما شفته قلت له إيه ده؟ والله I didn't recognize you، والله أنا ما قدرش إن أتعرف عليك أصلا. السلايد اللي بعد كده يا ولاد الفعل help. ما تنساش إن help ممكن تستخدمها كverb، ممكن تستخدمها كnoun. ممكن أقول لك إن help معناها مساعدة، ممكن أقول لك إن help معناها يساعد. help بيجي معاها حرف جر اسمه to، ممكن كمان تاخد معاها with. امتى to امتى with هنقول حالا. وعندي تعبير يا ولاد اسمه can't help، ملوش علاقة بلا يستطيع المساعدة، ولكن can't help لا يستطيع التوقف عن. معلش كده هنقول تاني وقلمك في ايدك. help طلع لي منها سهمين، يا اما مساعدة يا اما يساعد. help امتى to امتى with. طب بقول لك اما ان قلمك في ايدك help to زائد الفعل في المصدر، help with زائد الشيء اللي انت هتساعد فيه. هنوضح كل حاجة دلوقتي حالا بأمثال. كانت هيلب كنا قلنا لا يستطيع التوقف عن، واكتب لي جنبها بلس زائد فعل مضاف لانجي، زائد فعل مضاف لانجي. اوكي انا اسف انا اسف، تقمصت الدور ان انا مدرس انجليزي يعني وكده، معلش انا اسف يا ولاد. هنا في المثال الاولاني بقول لك بليز I need your help، لو سمحت انا محتاج مساعدتك. هنا help جت كنوع. في المثال التاني بقول لك could you please help me، طبعا في question mark انا نسيتها وانا بكتب السلايد دي. could you please help me ممكن لو سمحت تساعدني، اذا help هنا جت معناها يساعد. my friends helped me win out win، لا معلش معروف ايه اللي انت كاتبه ده. ما هو بيقول لك من الممكن استخدام help بعديها على طول فعل في المصدر بدون ادنى حروف جر، ممكن تستخدمها مع حرف الجر to، ساعتها هتحط فعل في المصدر. الاتنين واحد، مفيش عندك ادنى فرق في المعنى. يعني اقدر اقول لك my friends helped me win، واقدر اقول لك my friends helped me to win، و both are correct، المثالين بالنسبه لك صح. هنا بقول لك I always help with the housework، امتى بقى with؟ قال لك لو هتحط الشيء اللي انت بتساعد فيه. بالبلدي كان عندي noun، كان عندك فعل مضاف له ing. لما اجي اقول لسيادتك هنا I always help with teaching، لو انا مثلا كو تيتشر مدرس مساعد، فاقول لك ان انا ساعات بساعد في عمليه التدريس، مش انا اللي بدرس، انا مدرس مساعد يعني. تمام. I always help with the housework، دايما بساعد في شغل البيت. can't help اولاد معناها لا يستطيع التوقف عن، وما تحطليش بعدها مصدر، تحط بعدها فعل مضاف له ing. تعالى كده نوضح الدنيا بمثال. your jokes، النكت بتاعتك make me can't help laughing، بتخليني مش قادر ابطل ضحك، بيجي لي هستيري ضحك، ما شاء الله دمك يلطش. تاني معروف معلش help يساعد مساعدة، help to او help زائد المصدر من غير to معناها يساعد، help with بحط بعدها الشيء، can't help لا يستطيع التوقف عن، وساعتها بحط فعل مضاف له ing. بعد كده في عندك famous اللي بتساوي well known، الاتنين معناهم مشهور. حلو يا مستر. famous كان بيجي معاها حافظين حرف جر famous to. حبيب قلبي بالله عليك عايزك تركز لي في حروف الجر، مش عايزك تبقى طالب محفوظات، مش هشوف ايه اشتغل ايه. انا هاخد famous as وهاخد well known as، famous for او well known for، famous to او well known to. ركز معايا لان كل واحده منهم ليها استخدام مختلف. famous as مشهور ك، وطبعا well known يعني عشان بس ما نقعدش نكرر كلامنا، هو the same meaning يعني. famous for مشهور بيه، ايه الحاجه اللي هو بيعرف يعملها. famous to مشهور ليه. عادل امام is well known as an actor، عادل امام مشهور كممثل. رونالدو is well known for his skills، رونالدو مشهور بمهاراته. أسوان is well known to، معلش دي مش فور بقى، معلش صلحها. تمام. to مش فور، آخر مثال to مشهورة ل all tourists، بيقول لك إن أسوان مشهورة لجميع السائحين. كمان مرة معلش famous as مشهور ك، بيجي بعدها شخص بيعمل ايه وظيفته. famous for مشهور ب، famous to مشهور لدى. بعد كده كلمة سكول اللي انت طول عمرك بتدرسها معناها مدرسة، بيقول لي من الممكن استخدامها كفعل. طيب ازاي يعني استخدمها كفعل؟ اولا كلمة سكول معناها مدرسة. كلمة سكولينج ممكن تستخدمها ولاد معناها التعليم، اللي هو التعليم المدرسي. يعني مثلا تعالى كده ناخد اول مثال.
I am a teacher I work at school. أنا مدرس بشتغل في مدرسة. في الجملة التانية بيقول لي mom had only a few years of schooling. مامتي ما كملتش تعليمها ولكن حصلت على بعض السنوات الدراسية. عندها سنوات من التعليم. يبقى كلمة سكول ممكن استخدمها كاسم مدرسة، ممكن استخدمها كفعل اللي هو معناها التعليم الدراسي أو التعليم المدرسي. عندك بعد كده ولاد سكولرشيب اللي كان معناها منحة دراسية، ربنا رب يرزقكم بواحدة اللهم امين في الجامعة الأمريكية ولا الكندية كده وتتكبروا علينا بقى. أقول لك I wish I had won that scholarship. أتمنى لو كنت حصلت على المنحة الدراسية دي. يبقى سكول مدرسة ممكن تيجي معناها تعليم، سكولرشيب معناها منحة دراسية. السلايد اللي بعد كده vary variety varies. عايزك بس الأول تكتب لي vary دي فعل، variety اسم، vary صفة. vary معناها يتنوع أو يختلف، variety معناها تنوع أو اختلاف، varies معناها متنوع أو مختلف. أجي أقول لك هنا prices vary from a shop to another. الأسعار بتختلف من محل للتاني. الأسعار بتختلف. There is a variety of goods at the shop. بيقول لك في اختلاف، في تنوع في البضائع في المحل ده. طبعا goods هنا معناها بضائع. We should teach أنا آسف on various ways as there is a variety among students. حطيت لك كلمتين في نفس المثال. بيقول لك لازم ان احنا ندرس بطرق متنوعة لان انا عندي تنوع ما بين الطلبة. يبقى تاني اللي محتاجك تعرفه vary verb، variety noun، various adjective. اللي بعد كده ولاد عندي بقى كلمة diversity و biodiversity. تاني يا باشا diversity اللي كان معناها تنوع اللي بتساوي variety اللي لسه قايلينها حالا في السلايد اللي قبل كده. ولكن biodiversity ده الاختلاف يا ولاد البيولوجي. بتتكلم على حيوانات، بتتكلم على طيور، بتتكلم على نباتات، بتتكلم على انواع من الحشرات وهكذا. Modern society should respect cultural diversity أو variety. لسه قايلينها من شوية. بيقول لك المجتمع الحديث لازم ان هو يحترم الاختلاف الثقافي طول ما هو بيحترم العقل وبيخالفش التقاليد بتاعتنا. We should protect the biodiversity of the environment. لازم ان احنا نحمي الاختلاف البيولوجي او التنوع البيولوجي اللي موجود في البيئة بتاعتنا. يبقى diversity معناها تنوع او اختلاف بتساوي كلمة variety، biodiversity بتساوي او سوري معناها تنوع البيولوجي. ركز لي بالله عليك بالله عليك. rise، raise، arise، arose. قلمك جنبك الأول. كلمة rise دي طول عمرك بتاخدها معناها يشرق. عايزك تكتب لي جنبها كمان يرتفع. لا تحتاج إلى مفعول به. raise معناها يرفع، تحتاج لمفعول به. raise معناها يربي. raise معناها يجمع أموال. اكتب كمان مرة. raise يرفع تحتاج لمفعول. raise يربي أشخاص، حيوانات، لو أنا بربي فرختين على السطح عادي. raise معناها يجمع أموال. كلمة arise ده معناها يظهر. كلمة arose معناها يثير المشاعر. تعال نوضح الفروقات بأمثلة كده وركز لي فيهم بالله عليك، ربنا يبارك لك ويصلح حالك. نقطة مهمة جدا والله لغاية ما توصل تالتة ثانوي. The sun rises in the east. الشمس بتشرق من ناحية الشرق. ما بترتفع. حطها لك بمعنى تاني. Prices have في غلطة هنا. Prices have risen. I'm so sorry أنا آسف. Rise، rose، risen. Rise، rose، risen. بصلح معلش دي، هو منه لله الأوتو كوريكشن بتاع الكيبورد. risen، risen. Recently بيقول لك الأسعار ارتفعت مؤخرا. Raise your hand if you want to answer. ارفع ايدك لو عايز تجاوب. تعال ناخدها بمعنى تاني. My parents raised me well. اهلي ربوني كويس. اللي انا فيه ده ولاد اجتهاد شخصي مني. لما انا متربي والله. A lot of problems usually arise at work. تاني a lot of problems usually arise at work. بيقول لك في مشاكل كتير بتظهر في الشغل. اخر مثال واخر كلمة عندي اللي هي كلمة arose. His behaviors arose suspicious of the police. تاني his behaviors
سلوكه تصرفاته. aroused بدأت تثير. suspicions شكوك of the police بدأت تثير شكوك الشرطة حواليه. يبقى rise يرتفع يشرق. raise يربي يجمع يرفع. arise كان معناها يظهر. arouse كان معناها يثير المشاعر. اللي بعد كده profession work job and career. اكتب كده بقلمك. profession معناها مهنة تحتاج لمؤهلات دراسية، دراسة عايز شهادة جامعية. work معناها عمل، شغل يعني او مكان العمل. ووظيفة والله عشان ما حدش يقول لي الفرق بين work وجوب، عمل ووظيفة الاتنين عمل ووظيفة او مكان العمل او كلمة work. ولكن الفرق الصغير بين كلمة work وجوب يا ولادي ان كلمة work تعامل ان هي uncountable noun اسم غير معدود، ولكن جوب اسم معدود. بس من الممكن جمع كلمة work في حالة انت استخدمتها معناها اعمال كتابية او اعمال ادبية. لما اجي اقول لسيادتك هنا نجيب محفوظ had many works، نجيب محفوظ كان لديه العديد من الاعمال الكتابية او الادبية. كلمة جوب كنا بنقول من شوية معناها وظيفة، تعامل ان هي اسم معدود. لو عايز تعملها ان هي مفرد اقول لك عليها a job، ولكن لو حبيت تجمعها بقول عليها jobs. كلمة كارير يا ولاد دي الحياة المهنية بتاعتك. كلنا نفسنا يبقى عندنا a good career، يكون عندنا كارير حياة مهنية حلوة يعني. بقول لك هنا في المثال الأول he left the teaching profession to set up his own business. ساب مهنة التدريس علشان يبدأ المشروع الخاص بيه. جاب شوية كتاكيت ورباه وماتوا. في المثال التاني بقول لك I have a lot of work to do، عندي شغل كتير أعمله. My work is very interesting، شغلي مثير جدا. She will apply for the job، هتقدم على الوظيفة أو الشغلانة عشان ما حدش يقول ما أنت قلت أهو شغل ووظيفة. He has a long career in journalism، بيقول لك كان عنده حياة مهنية كبيرة في مهنة الصحافة. اللي بعد كده ركز لي في دول بالله عليك. other و rather بعدهم than. أنا في عندي other than وعندي rather than. عشان ما توهكش حطيت لك المساويات بتاعتهم. other than apart from بعيدا عن. rather than instead of بدلا من. تاني other than apart from rather than instead of. تعال كده نشوف الأمثلة. أنت كتبت العربي other than other than other than بعيدا عن، rather than بدلا من. There are many sources of protein other than meat. بيقول لك ممكن تحصل على مصادر للبروتين بعيد عن اللحمة. احنا عارفين اللحمة فيها بروتين، ولكن من الممكن ان انت يكون عندك مصادر تانية بعيدة عنها. يعني مش لازم هي بس اللي يكون فيها مصدر البروتين، في عندي مصادر تانية للبروتين. في المثال التاني بقول لك I will watch a film rather than go out. بيقول لك انا هتفرج على فيلم بدلا من ان انا اخرج. rather than اولاد بعدها فعل في المصدر زي ما انت شايف، ولكن instead of بيجي بعدها فعل مضاف له ing. لو حبيت احط instead of هنا هقول لك I will watch a film instead of going out. بعد كده challenge challenging unchallenged unchallengeable. challenge اللي كان معناها ايوه عاش والله العظيم، فعلا كلمة challenge كان معناها تحدي. challenging مليء بالتحدي صفة. unchallenged ده شيء متعارف عليه ملهاش علاقة باللي في بالك خالص، مش هترجمها زي ما هي. و unchallengeable شيء ثابت راسخ، شيء مفروغ منه بالبلدي كده. تعال نوضح الدنيا. Getting the first prize was a really challenge. ان انا احصل على اول جايزة، ان انا طلعت المركز الاول كان بالنسبة لي تحدي كبير. I usually give my students challenging quizzes. ساعات بدي للطلبة بتوعي كويز كده يعني في شوية تحديات. Our love for our country is unchallengeable. حبنا لدولتنا شيء طبعا راسخ فينا، أمر مفروغ منه. اللي بعد كده نهاية الحصة بتاعت سيادتك. أتمنى تكون كانت حصة خفيفة كده على قلبك. عايزك تركز في كل حاجة اتقالت. إن شاء الله ابعت لك على الجروب بتاعك الواجب بتاعك. زي ما قلت لك ما تنساش تحط اسمك تحت في التعليقات إثباتا لحضورك الحصة. أشوفك بإذن الكريم في السنتر عندي يوم الاثنين أو يوم الثلاثاء على حسب ميعادك. يلا يا باشا، سلام.